الله أكبر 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 الله أكبر. كتبت السلطان وين كتبت السلطان. الله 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 أكبر. الله أكبر الله أكبر. اللهم في سبيلك وابتغاء مرضاتك ونصرة لدينك. يا سلام يا سلام يا سلام. سيتم بإذن الله نصب كمين باسم شهيد القائد أبو العبد هنية رحمه الله. هذا الكمين إن شاء الله سيتم نصبه على محور تتقدم آليات العدو، سيتكون من 3 مجموعات. المجموعة الأولى بقيادة أخونا مجموعة تنفيذ الواجب الأولى، مجموعة تنفيذ الواجب الثاني بقيادة أخونا، مجموعة قطع النجدات بقيادة أخونا. في حال إن شاء الله تقدم العدو من هذا المحور سيتم تفجير عبوة برميلية تم زراعتها بشكل مسبق، ثم يخرج الأخوة في العمل الفدائي تحت قيادة أخونا للتعامل مع الآليات التي تتقدم من هذا المحور. أخونا إن شاء الله سيقوم إن شاء الله في الإجهاز على باقي الآليات المتقدمة بقذائف الضروع، قذائف ياسين 105. في حال تقدم آليات من المحور الآخر لإسناد قوات العدو سيتم التعامل معهم بإذن الله بقيادة أخونا في مجموعة قطع النجدات وقذائف الياسين 105 بإذن الله عز وجل. كيف الجاهزية يا حبايب؟ نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما حيينا أبدا. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد.
سيتم باذن الله نصب كمين باسم الشهيد القائد ابو العبد هنيه رحمه الله. هذا الكمين ان شاء الله سيتم نصبه على محور تتقدم اليات العدو، سيتكون من 3 مجموعات، المجموعه الاولى بقياده اخونا مجموعه تنفيذ الواجب الاولى، مجموعه تنفيذ الواجب الثاني بقياده اخونا، مجموعه قطع النجدات بقياده اخونا. في حال ان شاء الله تقدم العدو من هذا المحور سيتم تفجير عبوه برميليه تم زراعتها بشكل مسبق، ثم يخرج الاخوه في العمل الفدائي تحت قياده اخونا للتعامل مع الاليات التي تتقدم من هذا المحور. اخونا ان شاء الله سيقوم ان شاء الله في الاجهاز على باقي الاليات المتقدمه بقذائف الضروع، قذائف ياسين 105. في حال تقدم اليات من المحور الاخر لاسناد قوات العدو سيتم التعامل معهم باذن الله بقياده في مجموعه قطع النجدات وقذائف الياسين 105 باذن الله عز وجل. كيف الجاهزيه يا حبايب؟ نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما حيينا ابدا. الله اكبر الله اكبر. الله اكبر الله اكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. فوق